حمادات. اشتغلكم انا. ايه ليش هيك صار اللون؟ زباط. زبط تقريبا، زبط. طمنوني عنكم، كتير مشتاق امسح الكاميرا. اثبتوا. احسن. امتى نازل مصر القاهرة؟ بإذن الله قريبا. علوش حبيبي يقبرني رب رواقك. علي احلى زلمة بالقارة يا اسطى. عامل ايه؟ والله يا اسطى عم جهز لكم فيديو كليب كتير لزوز ومرتب واكابري وغنية كتير حلوة بعنوان دكتور. بعتقد اني عم بكتب وعم خلص هلا. انا بمعاييري الخاصة افضل غنية عملتها بحياتي، بعتقد جدا مستمتع فيها وكتير يعني لزوزة. ترشحت ل Joy Awards، مرشح لموركس دور، Billboard Arabia جائزتين، Joy Awards جائزتين، مرشح لجوائز عالمية. جايتنا كتير جوائز بالفترة الجاية يا اسطى بإذن الله. جايتنا كتير أغاني حلوين، عنا حفلات بكل قارة، بأستراليا وبكندا وبأمريكا لسه بدي ضل اشتغل نعمل حفلة بالهند. وين راح تصفت الجوائز؟ عم بفكر. شوفوا هون فيني اتشارك معكم، هون هيك في اعمل رف مرتب هيك هون، هيك بصدر البيت، حط عليه جوائز. وقت ببطلوا يوسعوا بنغير البيت. شيل الفلتر والله ما في. ليكو زبط. كنا محمرين بس ما في فلتر. طولاني تاني حمادات بحسهم من اهل البيت، انه بطلع معهم. امتى حفلة سوريا؟ الصيفية الجاية بإذن الله. هلا انا ما بعرف ليه حاط طاقية، لانه مو مزبط شعراتي، بس ما بعرف امتى زبط شعراتي اصلا. ايه ازبط. وانتو بطلت خلص، ما بدي اصلا، برد. ثبت الكاميرا. okay وافقت. طيب يا حبي اللي فات من عمري انا. سبورت بحياة امك، سبورت. طب بحياة الميمة. نسيب نسيب منسيب منجيب قصدي. ثواني بس اشوف. okay نسيته برا، صار لونك ابيض. لك تقبرني تونس. عنتور ليك شو عامل بالارض؟ سلم عليهم يلا. ايه عنتول، مين يلي فلتان بالبيت وما عم بيعذب وما عم بيعيط؟ عنتور، عنتور الراكز، عنتور اللزوز. ايه ليش احول؟ والله انت كان لازم حدا يربيك يكون راكز اكتر من هيك. معلش حوينتك، حوينتك يا اسطى يا جدع. إيه. خايف انا من القرب، كاني عم سرب. خايف من دقة قلب، لا لك رفيق الدرب ولا حتى عابر سبيل. طب وينك من العرب يا بعيد ومن القرب، فاعل ومفعول فيه يا عيوني يحرب احباب. بإذن الله دكتور غير level يعني. حتى بالنسبة لحالي أنا مشتغل على دكتور بطريقة كتير جديدة وحلوة ومهضومة. خشمك كبران أخوي. ماشي okay أنا موافق. برد. هلا يسألوني شو سر كثافة دانك، انه كسفانة يعني، حاسس حالي هيك. مبدئيا انا مش نرجسي. ليك عم تحوص عدد كنا علينا ريس. ما بدك تنزل لنا راب؟ ممكن، why not. يعني انا منفتح لجميع الانماط الموسيقية. شو سر كثافة تانك؟ لا ما بعطي اسراري لحدا. شو سر انك حليان بتكذبوا علي؟ هلا ال 25,000 اللي حاضرين ال live أكتر من live فنان عالمي. أنا صح، أنا صرت عالمي، لسه مش عم بتعود، روح علي. يورينا الله اللي خلقكم، شو بحبكم أنا، شو حب وحنان. كأنك سحبت على بس ما تفل. لا، بدنا ننزل بس ما تفل على المنصات الصوتية والمناطق. حنولعها بدبي وبس، حنولعها بدبي ريس. عيني يا برو. مساك يا حسون. تتذكر وقت كنا 2000 حدا بال live؟ تذكر ريس. هلا نحن الحمد لله رب العالمين بفضل الله وانتو في رأس الهرم وفي أنجح مكان خلقه الله ومحل كتير منيح، الحمد لله رب العالمين. ما تسألوني شو شعورك وانت فنان عالمي، شو شعوركم انتو الحمادات اللي بنروح على ألمانيا بتخربوها، بنروح على أمريكا بتخربوها، بننزل نعمل حفلة بقطر هيك افتتاح، مو حفلة افتتاح، بتخربوها انتو القصة كلها. وتغني لنا. أنا برأيي تاخد رقمي، أنا برأيي تاخد رقمي وتصير فيه. شوفي شوفي كأني عم بشتغل كنت بالبناء. بحسكن من اهل البيت، يعني انه خلص ما حلبس اي حاجة واطلع افتح لهم live. مع انه انا بشوفكم بالحفلات انتو نفسكم بظبط حالي وبركز، انه بال live لا، live انتو منا وفينا. ليه أداني كبرانين ريس؟ شو في؟ بعد يتنمر علي، تنمرت انا على حالي. اختصروا، ايه اختصروا تنمر. بدنا محتوى جيب العيد. اخوي انتو اعلام اصفر ولا fans؟ ارسوا على بر. بتنشروا فضايحي ولا بتحبوني؟ ليش شعرك منكوش؟ امتى كان مرتب؟ كرشك كبران؟ لا والله، لا والله، خزانة حزان يا اسطى. شوفوا حياة المرتبين واللي بيتمرنوا وهيك. شامي انفك صاير اعوج. ايه لانه بعيد ميلادي نطيت بالمسبح على وجهي عم انطعج انفي. بس هو هيك بينطعج الانف، هي ما دخلك فيها، هي تحمست طعج انفي. طيب أول جائزة بناخدها وبنطلع بالمهرجان بدنا ناخدها، بدنا نقول آسف حمادات مش مزبط شعراتي، لأنه أمي تقبلت بس انتو لسه ما تقبلتوا. قد هيك كبرانين. كيف انطعج أنفك؟ تحمست، كنت عم بعيد ميلادي وتحمست، نطيت من المسبح على وشي عم انطعج أنفي. أخوي خزان خزان. لك بدنا ضرة والله. هلا إذا أنا بخطب ولا بتجوز لتقتلوني وتقتلوه. حمادات شرسين. انتو بين بعضكن يا من تراني فاتح المشاكل. عبود كيف شفت قطر؟ بعيوني. من أكثر الأماكن اللي بنبسط بس روح عليها وبحب محبة الناس فيها هي قطر صدقا. بتعرف قد ايه بنحبك، بموت عليكم حبيبي يا فادي يا ورن اللي خلقك. ودوالي صوت محبوبي دوالي. الأردن قريبا عندي زيارة لإلها. بستمد قوتي منك والله، والله يورني اللي خلقك وأنا بستمد قوتي منكم. هي اسمها علاقة استمدادية تخلق عندما يكون في نقص في الاستمداد في العلاقات العامة الدنيوية، فنبحث عن أماكن غير متوقعة لنستمد منها القوة. حدا يقول لي بلا فلسفة please، حدا يقول لي بلا فلسفة. أنا اللي ما بيعرفوا يقبرني جمالكم ولذاذتكم، اللي ما بيعرفوا إنه إذا كل أغنية بتكون مو لإلي أنتوا حتحضروا 26,000 واحد، لأنه أنتوا بتتابعوني لأنه أنا عبود، مو لأنه أنا صاحب يا ليل ويا العين وصبرا وين ودوالي وخدني وبفديكي وسميتك سما. أحا كم هيك عامل هالسنة أنا؟ والله إني قوي. بس انتو اقوى. حبيبي علوش. بحب قصة نجاحك ورسالتك. أنا بالنسبة لإلي هي الفن كله بالدنيا كلها، يعني إلي تأثير عليكم لذيذ وإيجابي وحماد بلبن. أنا بالنسبة لإلي شو زبطت النت؟ شو الحال؟ مش الحال، مش الحال. تعليقة النت عندي حقها 18 19 20 21 22 23 24 25 26. بتعليقة نت بهر 9000 بني آدم من ال live عندي. لهم رجعوا ورجع الانترنت. بدي احكي موضوع مهم، بدنا نتناقش بموضوع مهم مع بعض. أحبك، موت فيكم. حدا بوعى بحربة؟ شو هو الموضوع؟ بدي أخبركم شي بس ما تقولوا لحدا، خلوه بيناتنا. أنا بعد التفكير والتدقيق والتركيز والتفحيص وكل الدراسات اللي عملتها، قررت إنه أنا بدي صارحكم بهذا الموضوع. أنا سلاحف النينجا، خلص ما بقى في خبي. أنا سلاحف النينجا ورجل خارق، بس انتو ما بتعرفوا. وانت بدكم scoop؟ ما في scoop، ما في شيء هالفترة. لا شاهد فضيحة الشامي ولا الشامي عامل ايه، ما في شيء. قمة بالرواق والسلاسة واللذاذة، وننزل اغاني بتروح viral، بس ما في شيء. فكرتوني حقول على الجواز. عم حقراء بدل ما تفرحوا لي. حقراء، شو تساوي معكم؟ هلا عندكم علم انه انا هلا لهلا مرضان من حفلة سويد؟ يعني انا كنت شوفي نجمك ماما، هي تقال امان امان، بس لانه انا بدي بحربة ومسكر انفي كنت عم بقول ابان ابان، يعني ما في شيء، مسكر مخي اساسا من كتر البرد. كيف عايشين هيك انتو؟ لا لا عن جد، عن جد انا بدي صارحكم عن جد، يعني لازم لكم هاي المعلومة اللي كتير مهمة. أخذت وقت كتير وصار لازم تعرفوه، إنه أنا لهلأ ما عملت شي بالفن، وإنه جايتكم غنية تكسر الدنيا. انه بدنا نعمل جوائز كتير مهمة هي السنة، وانه دام عندي الحمادات حنفرم البشرية. بس ما لازم نستخدم المصطلحات، لانه اخر مرة كنا جاهزين للمجزرة قام ولعت الحرب. خلص ما بدنا نولع حرب، ما بدنا نعمل ولا اي شيء، انه بدنا ننزل غنية وتضرب بس روق. صدقا صدقا أغنية الدكتور إذا مش أجمل فمن أجمل ما عملت موسيقى بحياتي. سربنا. بركة السبت، السبت بسرب لكم. بدي صارحكم بشي كمان مهم. حاسس حالي عم نلعب الصراحة ريس. كيف خطر على بالك تسمي الأغنية دكتور؟ بس ما بتعرف. شو أكتر أغنية بتحبها من أغانيك رد؟ هلأ حاليا بعتقد إنه دكتور. عبود ايدك صارت مطلوبة للزواج من نص القارة. فايتين على فخ ريس، ما بيعرفوا شو القصة. طب مين حبيبي أنا؟ حمادات. مين اللي بيقبروني أنا؟ الحمادات. مين أكبر جمهور بالمنطقة وبالبشرية وبالكوكب كلياته؟ الحمادات. مين اللي بيكسروا الدنيا بالحفلات؟ وبنعمل حفلات المدينة بتحكي فيها والبلد بتحكي فيها. حمادات. كل الفنانين بيعملوا غنية وبيزتوه، بس الجمهور اللي بيولع الدنيا. مين اللي عم بيولع الدنيا؟ حمادات. لك أنا بموت عليكم. انت بتحب متابعينك، انا بموت على متابعيني طبعا. شامي بعرف شخص بيشبهك كتير ريس، نص التيك توك وال social media هالايام صارت بتشبهني صورة، مش حتفاجئ هلا، مش حتفاجئ، ما فيك تفاجئ. قول اسمي، اسمي. بعرف اني صاير ثقيل، آسف. ما رح تجي المغرب؟ بلا والله لا اجي المغرب، تونس والجزائر وليبيا، السعودية والكويت ومصر، كل مكان. هاي ما تقلبوها قول اسمي، اسألوني أسئلة مهمة. مين عم يدق التوم؟ شو دخلك؟ تعيش معي. هاي سلام عم بدق التوم، عم بعمل دجاج على بطاطا. هلا صورتكم اياها. بعرفكم شفتوا فنان بيفتح live حاطط بجيبته حاطط طاقية وفي مين عم بدق التوم؟ بدكم أكتر من هيك قرب وحقيقة؟ طيب ورواق ولذاذة بالله عليكم. في حدا بيحبكم قدي؟ طيب بدي أخبركم سر، كبرانين أدمية، طايم كبرة أدمية. يعني هلا إذا وقفت ونطيت مكان عالي بطير؟ كتير سهيلة، ما بعيدة، خلص والله ما بعيدة، حاختصر. ماما قال صاير غليظ. بعرف، بس ما عم بقدر اسيطر على غلاظتي، وكمان خشمي كبران وعدنية كبرانين. أنا هيك اجتهاد شخصي، تعبت عليهم صراحة. عيد ميلادي قرب، شو حتهديني؟ أنا بدي أخبركم شي، خلص نحن لازم نترك. لك اي والله انفي كبران، جد انفي كبران. امورك رايقة شكله. طيب تخيل حالك تكون number 1 على Billboard Arabia، وعندك ناس بتحبك وجمهور لذيذ هيك وبتمزح معه وعيلة كبيرة، ليش ما بدي اكون مبسوط لك اخوي؟ تخيل تكون بهالسقالة وفي ناس تحبك. طيب ما في منها هي بالحياة. طيب تصير بس مع الشامي خلصت. شقت فنان يتنمر على نفسه، مشان ما تنمروا عليه. بدل ما ترفعوا لي معنوياتي وتحمسوني الغنية الجاية، تنمروا على أنفي، تنمروا على أداني. لك أخوي أنت وياه، لك أخوي. شاهد جمهور الشامي ينعته بالغليظ. انقلاب على الشام. ليش صاير ثقيل؟ Good question. صراحة إنه ما في حدا اتسأل عليها الأيام غيركم. ايه يا ليل. بشرتك أحسن من حياتي. بدها شغل حياتك ريس. لك الحمادات، والله انك حلو رغم انه اذنيك كبار. بالفترة التنمر. سيد الشامي يتحجب على ال live. أنفك طبيعي ولا اجتهاد شخصي؟ تعبت عليه صراحة. يا جماعة أنا حقسم لكم إياه. أنا حزين بالأغاني، بعبر عن حزني بالأغاني، مش دايما، بس أنا فرفوش بالحياة. والله أنا إنسان فرفوش، جربوني. كلي طاقة وإيجابية وشغف، من شغف إيه، وطاقة، طاقة ولا شباك. وحياة أمي ما عاد عيدها، أقسم بالله آخر وحدة اليوم، آخر نكتة ثقيلة، أقسمت بالله. خليكن قاعدين. بس أنا مش بدي أخبركم عن الجانب الآخر من حياتي. خزان حسان يا جماعة. لابس اسود حي وانا لسه حي؟ ما هو لانك لسه حي لابس اسود، لانك لسه حي. اتنمر عليك كنت قبل شوي، تنمر علي ضيعت، بس تحمست، بس ما بقى اتحمس. وين يا حمادات؟ وين يا تقبروني؟ جبرني الله اللي خلقكم. بدي صارحكم بشي. لا هيك، أنا دراكولا. بس أنا اتفقت إنه ما بقى أتساءل. بدك شو؟ شو اخوي؟ هذيك كانت نكتة ثقيلة، انا اقسمت بابا القي نكتة، القي. وانت القي. انا احب القاء النكت الثقيلة من حين الى اخر. دعوني نلقي بعضا من السآلة في البث المباشر هذا، لأنه ليس لي وليس لدي مكان آخر لكي أتغالص. مش عم اعترف انت من سلاح فنان، خلص اعترفت وما بقى حدا يذكرني، لانه هذا الموضوع عامل لي trauma، وانا ما بدي حدا ماشي؟ السبت. بشرفكم منين بتجيبوا مثلي؟ منين بتجيبوا مثلي؟ بفتح بغني لكم وبعبر لكم وبحبكم وبسليكم وبضحككم. شو؟ 7 ب1 أنا. 7. شو مخططاتك لعيد الحب؟ Good question. أطبخ مقلوبة مع سلوم، وأعمل غنية بعدها، بعد العشاء الراقي الرومانسي مقلوبة. قد جربت عشيات بحياتي أكثر من المقلوبة، ما لقيت عشاء رومانسي وراقي. وبفوت بعمل لكم غنية لذيذة، بفوت بنام على بكير. اعزمني. عايش اكل انا يا دوب ممشي حالي. ليش الاحراج يا اسطى؟ بس اطلع على مصر السقف بتاعي اني اعزمكم على فول وطعمية. هو بالنسبة للمصري ما بعرف اتكلم غير هو كده يا حسني، طب طلقني. هاي اللي حفظتها بحياتي، ويا اسطى، وكلمة تانية ما بتنقال. أنا بحاول غير الموضوع إني أنا سلاح فنان، شو أنتم بتذكروني؟ لا بتذكروني مفروض. لا بتذكروني بسلاح فنان. طيب يا أخي، ما علموكم إنه لا للتنمر؟ على عين الجزائر. وكمان أنا لطفي الحراق. حمادات انتو صايرين مملين. أنا عم بشتغل وعم ضحككم وعم بكتب لكم لحن لكم وصور لكم فيديو كليبات وعم أخرج وعم بعمل كل هاد، وانتو عاجزين عنكم بس توقفوا تنمر علي. نتيجة إلى هذه الأحداث المعقدة جدا التي لم ولن تنتهي في علاقتنا المعقدة، أنا قررت إنه نحن لازم نترك. انتهى النقاش. نحن لازم نترك حمادات، خلص. حاج تركت نمرتين اليوم، يعني أنا علق النت عندي هريته 9000 بني آدم. مين اللي ما عنده تمسك، أنا ولا أنتو؟ شي هدي الأعصاب، خلص توترت، وترتوني جماعة، بتوتروا. فن قلب الطاولة. برافو. ليش بدون شو؟ صاير تقيل دم على فكرة. ميرسي، الله يسامحك. انا عم بحاول اغير جو بس انتو نكدين. انا مهضوم، انتو نكدين، شو بعمل؟ اعملكم live فنان طبيعي. okay، عم جلس. ان شاء الله بالفترة الجاية رح نعمل اغاني مرتبة ومهضومة. و شلون بيتصرفوا الفنانين الطبيعيين؟ شوي شوي عم حاول اتذكر. أنا بحب الكل والكل بيحبني وأنا مهضوم مع الكل. لا لا، أنا ما باكل مقلوبة. ستيك شو؟ وأنت؟ ثواني بحاول أركز، ما بعرف أكون. ثواني ثواني. مقلوبة لا، مقلوبة لا لا، يا مقلوبة ما بناكل، بناكل ستيك بس. وناكل شو كمان؟ علمون، علموني. طيب سوشي، كرواسون. حبيبي يا هوس. انه ايه، مين بياكل مقلوبة اليوم؟ لا لا يا زلمة، لا يا حبيبي لا. شفتوا كيف ما بتحبوني؟ هيك نرجع نسحب هيك مثل ما كنا. بورجيكم أداني وبنحكي family. بس عن جد كبرانين أداني هيك، بس انه family. يلا، مين أكتر واحد بتحبوه بالحياة؟ اعترفوا بسرعة، اعترفوا. عم بستنى انه تعترفوا. في وحدة كتبت في حدا كتبت بخاف فكر جنبك لانك بتسمع افكاري. هلا هالقد انا دني كبار. هيك طلع معكم انتو اخر شي. اصلا ما بتضحك، ما بتضحك. ما ضحكتيني. ها شفتوا ال fans المرتبين؟ فات لعندي قالت لي حليان. انا هون، خلص. وهيك يعني عم خبركم. انا قررت، لانه انا حاولت انه نحن نوصل لنتيجة هي وبس، انتم مصرين انه تضل علاقة التنمر هي بيناتنا رغم محبتي الكبيرة لكم. فقررت اني سكر ال live وقلكم انه باذن الله باذن الله باذن الله راح نحافظ على ال number 1، وراح نضل متصدرين بالبورتريبيا، وراح ناخد كتير جوائز، وراح نعمل كتير اغاني تنتشر هاي السنة، وراح اعمل كل جهدي لحافظ على محبتكم الاستثنائية اللي بتحبوني اياها، واللي بشوفها بالحفلات، واللي بشوفها بكل مكان. وراح افتل كل مكان بقدر اني اوصل له لالتقى فيكم، نعملكم حفلات حلوة. بحبكم كتير، وان شاء الله بطلع عند حسن ظنكم مثل دايما. شكرا لانكم هون صدقا، ويقبرني الله اللي خلقكم. انتبهوا حالكم وضلكم بخير، حب وحنان. شو بنعمل هلا؟ سكر ال live. سعد لي مساكم يا حلوين، bye.